السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد في موديول لا ميكرو ايكونومي ليبيزود الثالثه. في هاد ليبيزود الثالثه غنشوفوا لو كود اوبورتونيتي، وبالضبط غنشوفوا لو شوا اونتر دو اوبسيون A et B. Alors, premièrement, غنشوفوا la définition de le code d'opportunité. Le code d'opportunité correspond à la valeur de l'option de sacrifier. C'est-à-dire, بلي أن عندنا لو كود اوبورتونيتي كيعني لينا هي ديك لا فالور تاع لوبسيون اللي ما اختاريناش ساكريفي. عندنا اون دوزيام ديفينيسيون لي بلو سامبل من الاولى. Le code d'opportunité est un concept économique qui permet de désigner la valeur de la meilleure option. بمعنى أن le code d'opportunité كيمكننا من أننا نحددو la valeur تاع la meilleure option. مثلا عندنا لو شوا اونتر دوز اوبسيون، فلو كود اوبورتونيتي هو اللي كيحدد لنا لا ميور اوبسيون باش اننا نختاروها. هذا هو التعريف تاع لو كود اوبورتونيتي. دابا غندوزو لا بارتي الثانيه اللي هي لو شوا اونتر دوز اوبسيون، لوبسيون A et l'option B. في لو شوا اونتر دوز اوبسيون A et B, si on a deux options A et B, يعني le choix entre deux options, la règle générale اللي غنعطيكم اللي كنخدموا بها في التمارين. دابا غنعطيكم واحد لاستيوس كيفاش غتخرجوا لي زابليكاسيون. غادي تطرحوا دي كيسيون وغتخرجوا لابليكاسيون. مثلا عندنا le choix entre A et B. Si on choisit A, c'est-à-dire que le sacrifice est B. إلا اختارينا A, يعني le sacrifice غيكون B, alors que le code d'opportunité de A est la valeur de B. Le contraire, إلا اختارينا le choix هو B et le sacrifice غيكون هو A, alors que le code d'opportunité de B c'est la valeur de A. Et la valeur de sacrifice peut être un gain ou là une satisfaction. ممكن يكون عندنا ربح ولا satisfaction، يعني إشباع. دابا غنشوفوا une application اللي غادي تبسط لنا هاد لو كود اوبورتونيتي، حيت لو كود اوبورتونيتي بسيط بزاف. الوغ دابا غنشوفوا une application. Alors, l'application, est-ce que tu vois? J'ai le choix entre le travail en matin et faire la grasse matinée. 3 heures. يعني 3 heures. وعندنا كل واحد heure de travail est égal à 60 درهم. في لو بري تاعها إلا بغيت نخدم كل ساعة غنشد 60 درهم. في لو بروميي كا غنديرو le choix. في le premier cas غنختاروا la grasse matinée، يعني عندنا le choix entre le travail et la grasse matinée. Si on choisit la grasse matinée فإن le sacrifice هو le travail كما كنت لكم في هاد لا ريغل، يعني اختارينا le travail فإن le sacrifice غيكون هي ديك l'option اللي ما اختاريناش. alors que le coût d'opportunité de grasse matinée كتعطينا la valeur de sacrifice. باش نحدو هاد لا فالور دو ساكريفيس كنطرحو واحد السؤال باش دغيا نلقاو كومبيان جي غاني افيك لو طرافاي، يعني شحال غنربحو مع ديك لوبسيون شوازي. عفوا، شحال غنربحو مع ديك لوبسيون ساكريفي. يعني عندنا كأن chaque heure de travail est égale à عفوا عندنا لو كود اوبورتونيتي تاع لا غراس ماتيني. باش نحدو لا فالور تاعها لا فالور دو ساكريفيس كنطرحو اون كيسيون كنقولو combien j'ai gagné avec le travail. غنسطر لكم عليها باش اي اكزرسيس طرحوا هذا السؤال باش تلقاو
لا فالور دو ساكريفيس. عندنا في المعطيات بلي كل ساعه تاع العمل كتساوي 60 درهم، وفي لا غراس ماتيني غنزيدو 3 تسوايع، يعني 3 تسوايع تاع لو طرافاي. عندنا كل 3 تسوايع يعني كتعطينا 160 درهم، عفوا مضروبه. ديك 3 الساعات تاع لا غراس ماتيني غنضربوها في 60 درهم اللي غتعطينا 180 درهم. يعني فإن لا فالور دو ساكريفيس سي ان غان، ماشي ساتيسفاكسيون. كان ربحنا مع لا فالور دو ساكريفيس في داك لوبسيون ساكريفي، غنربحو فيها 180 درهم. يعني غنكتبو تو سامبلومون بلي ان لو كو لوبورتونيتي تاع لا غراس ماتيني نسميوها ا تاع هي لو غان تاع 180 درهم. غنشوفوا ان اوتر ابليكاسيون باش توضح لكم الطريقه تاع الخدمه تاع لو كود اوبورتونيتي، حيت فريمون راه سهل بزاف. الوغ دابا غنختاروا العكس، غنقولوا كو انا لو شوا سي لو طرافاي اي لو ساكريفيس سي لا سومي. الوغ كو انا لو كود اوبورتونيتي دو طرافاي ايغال لا فالور دو ساكريفيس. باش انا نلقاو عاوتاني لا فالور دو ساكريفيس كنطرحوا لا ميم كيسيون، combien j'aurais gagné avec le sommet. اش غنربحو مع الا نعسنا، الا زدنا 3 السوايع على الوقيته اللي خاصنا نفيقوا بها باش نمشيو للعمل. سي لا ساتيسفاكسيون، يشبع كنشبعوا من النعاس بهذا المصطلح. اون جينيرال لو كود اوبورتونيتي دو طرافاي، لو كود اوبورتونيتي هي كتعطينا كو انا لا فالور دو ساكريفيس سي لا ساتيسفاكسيون. ها هي الكتابه اللي غادي تكتبوا للبروف ملي غديروا هاد المراحل. هادي غادي ديروا لي لو كود اوبورتونيتي طرافاي، نتوما هادشي ديروه في البروبيون باش تفهموا، باش يسهلوا لكم لي زيتاب. لو كود اوبورتونيتي دو طرافاي سي لا ساتيسفاكسيون. العكس قبيله قلنا لو كود اوبورتونيتي تاع لا غراس ماتيني سي لو غان ديال 180 درهم. دابا غنهضروا على لي ديمارش جينيرال تاع لو شوا اونتر دو اوبسيون، يعني كيفاش غادي تحددوا لا فالور شوازي، لوبسيون شوازي اي لوبسيون ساكريفي، وكيفاش غتحددوا لا فالور دو ساكريفيس. عندنا 3 تاع لي ديمارش، كل ديمارش كنطرحوا فيها واحد السؤال باش اننا نلقاو الاجابه. الوغ بالنسبه لي ديمارش عندنا اولا اون ديتيرمين لوبسيون شوازي. باش اننا نديتيرمينو لوبسيون شوازي اون بوز ان كيسيون اللي هي كيسكو نا شوازي، اشنو اختارينا، ماذا اخترنا. في لا دوزيام ديمارش اون ديتيرمين لوبسيون ساكريفي. باش اننا نحددوها كنطرحوا هاد لا كيسيون كيسكون ابوندوني، يعني اشنو اللي تخلينا عليه. هي لا فالور دو ساكريفيس، هي لوبسيون ساكريفي. اشنو هي لوبسيون اللي ما اختاريناهاش؟ هي لوبسيون هي لو ساكريفيس. باش اننا نحددوا لا فالور دو ساكريفيس انا غتردوا معايا البال في هاد، حيت لا بليبار كيغلطوا في هاد ليطاب. باش اننا نحددوا لا فالور دو ساكريفيس كنطرحوا لا ميم كيسيون اللي قلتها لكم وعاودتها، هي كنقول كومبيان جوري غاني افيك لوبسيون ساكريفي، شحال غنربحوا مع ديك لوبسيون اللي ما اختاريناش اللي تخلينا عنها. هذه هي لا كيسيون اللي كنطرحوا باش اننا نحددوا لا فالور دو ساكريفيس. غنشوفوا ان اوتر ابليكاسيون باش تزيد الامور توضح. الوغ لابليكاسيون اش كتقول لنا؟ عندنا سوا ان étudiant a le choix entre le taxi et le bus pour arriver à la fac.
في لوكا الاول غنخدمو بلي انا لو كود اوبورتونيتي تاكسي لو تاكسي، وفي لوكا دو لو كود اوبورتونيتي هو البوس. يعني غنخدمو على بركه الله. الو على بركه الله غنخدمو لابليكاسيون. غنديرو بلي في لوكا 1 اش عندنا في لوكا 1 l'étudiant choisit le taxi. L'étudiant choisit le taxi. يعني le code d'opportunité هو taxi. نديرو la réponse. La réponse غنديرو que l'étudiant choisit le taxi. Alors il a sacrifié le bus. هنايا حددنا. دابا غنحددو هنايا غنحددو la valeur de sacrifice. La valeur de sacrifice. باش اننا نحددو la valeur de sacrifice كنطرحو même question. Combien j'aurais gagné avec le bus. غنديرو أنا avec le bus je paye. شحال داير لو بوس؟ نقولو نديرو لو بوس داير 3 دراهم. au lieu de taxi نديرو au lieu de des dirhams c'est le prix تاع التاكسي. شنو هي la valeur de ce sacrifice? c'est un gain. l'étudiant عوض انه يخلص 10 دراهم خلص 3 دراهم. كأنه غنديرو كأنه l'étudiant économise l'argent. combien? 7 درهم. إلا درنا 10 ناقص 3 غتعطينا 7. alors غنديرو que le code d'opportunité taxi. دابا هذا عندي هي زعما هذه هي الخلاصه اللي غنديرو للبروف en général. غنقولو ان لو code d'opportunité تاع التاكسي égal 7 دراهم. انقل هذه هي الخلاصه اللي غنكتبو البروف. دابا غنديرو في لو كادو choisis le bus. alors que أنا
il sacrifie, il a sacrifié le taxi. غنديرو لا فالور دابا غنحددو لا فالور دو ساكريفيس. باش اننا نحددو لا فالور دو ساكريفيس كنطرحو لي ميم لا ميم كيسيون combien j'aurais né avec l'option sacrifier اللي هي لو تاكسي. لو تاكسي ما غنربحو والو، ما غنشيطوش الفلوس. لي شوز اللي غنربحو مع التاكسي هي لا ساتيسفاكسيون. في هاد الفيديو اكسيتيرا. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجبتكم. كنتمنى ان لا فيديو تكون عجبتكم، واي تساؤل ممكن تطرحوا عليا في التعاليق وغنجاوب عليهم ان شاء الله باذن الله. دمتم في رعايه الله وحفظه.